بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جايبه لكم النهارده تركيبة من الأعشاب مفيدة جدا للسعال، مفيدة جدا لغسيل الرئة، مفيدة جدا للأحبال الصوتية، كمان للكحة المزمنة في فترة الشتاء. المجموعة دي هي عبارة عن ورقة الجوافة العريضة دي، ورق جوافة، وكمان العشب التاني هو النعناع الأخضر، العشب التالت هو الريحان. طبعا احنا عارفين ان ورق الجوافة فيتامين سي، وكمان بيقوي المناعة، النعناع بيحوش التقلصات ويفتح الشرايين، الريحان بيوسع الشرايين معانا، كمان مفيد جدا في زيوت طيارة وفي زيوت عطرية، مفيدة جدا في الكحة والبرد ونزلات البرد الشديدة. اهو شكل دي ورقة الريحان، ودي النعناع، وكمان ورقة الجوافة. انا جبتهم كده من على الشجر، جبت ورقة الجوافة من على الشجرة، وجبت من فرع الريحان قطعت منه فرع، وكمان النعناع خدتهم، وبعدين نغسلهم حلو قوي ونسيبهم كمان في مصفى يتصفوا زي ما انتم شايفين كده، وبعدين نسيبهم لما ينشفوا. لو نستخدمهم وهم خضر كده ماشي حلو جدا، لو نستخدمهم لما ينشفوا ونعين عندهم ينشفوا ونفركهم كده او نطحنهم ونحطهم في برطمان عندنا في اي وقت، نعمله زي مشروب دافي نشربه بالليل او في الصباح، والف هنا وشفا.